صلي على محمد. احسن. شوف ندير هكا. ال frein الوسطاني. ايه. شوف كيفاه. استنى الساعة نجبد بابك، accélérer شوي. حط رجلك هكذاك، نوض. حط accélérer شوي. Accélérer مليح. هذا ال frein. ايوه. وهذا l'embrayage. ايوه. نقبض ال frein هو الاول انا. ها؟ مش ال frein، l'embrayage. هذا هو ال frein. هي اللي تفريني بابك، هذاك l'embrayage. بدا يجبد بابك. قول الساعة واش ندير؟ يجبد بابك. يا ما تخليش مفتوح. اصبر بخلي عليا هكذاك. باش تنقز يا اخي، اجبد الباب. تنقز وتخليها. اخبط اخبط. اخبط مليح. ايوه. نوخروا دوكا شوي. هاني درتها. ما نديرش هكا استنى. دير marche arrière هك. سمعت تسوق انت هنا. لا لا راني نوري لك برك، دير marche arrière هك. ها. دير marche arrière. لورا. اجبد لون ها هك هك هكذا هك، وخر بشوية. ما تهزش رجلك ياسر من هنا، ها شوية برك هكذا صحيح. برك شعره لهون، دور فوله لهون. رجع لي رجع دور لي. روح هذا لا. حبس الشيخ، حبس حبس. لا روح قدم قدم قدام ده. دير بام. ايوه خلي برا. اروح. وين رايح ليه احمد؟ ارجع لهون. اخر marche arrière. يا مش حندوروها احمد. ها يا الرمل تحصلنا. جبد ليه السلال، جبد ليه. كيف احمد؟ هي فريني هنا. ها؟ هي فريني دوك نروحوا. اعطيتك tour برك احمد، دوك نروحوا. بالعقل. هو اللي اعطيتك tour. رقد دوكا. فهمني. هذا ال frein. هذا درك هي مفرينيا. هكا frein à main وهكا نزيد ندير frein vitesse. وكي نعود نديرها ندير هكا. ها دور دور هك، دور اللوطه. اجبد لورا. ايوه دز. اجبد اجبد لورا. نوض درك هكا. ليه تنوض احمد؟ مش رايحين. هي. تكسريش ياسر احمد، حاجة تحط رجلك ياسر. هكذا l'embrayage. ايوه. هكذا ال première. ايوه. هكذا ال marche arrière. اسكت اسكت علينا. مازال ما طاحش ما طاحش. ها؟ اصلا فاهمك. اسكت ترى مش marche arrière. وين ال marche arrière؟ هذا pas moi. دير هك هك. اش كيف طاح ال marche arrière. افريني افريني تشوف هكذا دركا ال pas mort. ايوا هز رجلك. ال première ندير هك وهك. ايه وال deuxième كيف هكذا ال première. ايه افريني الدكانه في البير من هي. هكا درك ال pas mort. ايوا افريني باش ما تديماريش. خلاص من بعد نصوف. من بعد دوك نوخروا. هبط. هاي سهلة ان شاء الله. سهلة.